رانا معروضين افطار مع القنصل الجزائري اليوم. يا درا كيفاش راح تشوف الافطار في centre-ville تاع مونريال. تسمى انا في بلاصة ما نروح بالطوموبيل، je préfère نروح بالمترو. اللي ما على بالوش، centre-ville تاع مونريال ما تلقاش كاع بلاصة وين تقاري، بصح accessible من كل جهة ب transport. حنا l'arrêt تاعنا واسمو la station Champ de Mars، بلاصة بزاف شابه نقول لك. خرجنا من المترو، دوكا حبطنا في la station Champ de Mars. وعلاش حبطنا في هاد la station؟ Parce que l'événement راهم رايحين يديروه ان شاء الله في Vieux-Port. ال Vieux-Port جاي سوا سوا قدام centre-ville تاع مونريال، وهكذا رانا نمشيو في شوارع le Vieux Montréal. اللي ما على باليش ب le Vieux Montréal، هي مونريال الاولى اللي بناوها سنة 1642. انا لحقت ساعة قبل الوقت، ما في بلاصة ما ندخل دوكا كاين واحد البلايص فيهم النار وين تقدر تسخن يديك، انا نروح لهم. كي يكون البرد عامة في مونريال يديروا هاد les stations تاع النار لبرا باش تدفي يديك. اوه شريك، يدي بردت، راني نسخن فيها. دوك بقى غير هاد اليد اللي فيها تليفون نعاود نحطها. انا لحقنا، هاي ندخلوا خاوتي، بلاصة لوكس بصح. ال restaurant اللي داروا فيه الافطار جاي لوكس، وزادوا له ديكور تاع الجزائر جا بزاف شباب، وكنا غاشي الله يبارك. السيد القنصل الجزائري رحب بينا، كانوا زوج من اكثر الطلاب الناجحين اللي مدونا الكلمات تاعهم والاطاك الماك. Tellement كنت جيعان نسيت ما صورت لكم الشربه، بصح ولك الباقي. وهكذا نكونوا كملنا الافطار ورانا خارجين. دوك اقرا لي واش مكتوب في ال caption و abonner ديك تحوس معايا.